بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم المتفضل القائل في محكم التنزيل: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والقائل سبحانه: والذين أوتوا العلم درجات. وصلى الله وسلم على الهادي البشير محمد القائل: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. صلى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإنه لمن دواعي سرورنا واعتزازنا أنه يتواجد بيننا اليوم وفي حفلة التخرج هذه 2 من أبناء الأزهر الشريف، وهما فضيلة الأستاذ الدكتور محمد عبد الرحيم البيومي، وهو عميد كلية أصول الدين وأستاذ العقيدة والفلسفة، ووكيل كلية الدراسات العليا السابق بجامعة الأزهر الشريف، وفضيلة الأستاذ الدكتور محمد عبد الستار الجبالي عمران، وهو أستاذ ورئيس قسم الفقه بكلية الشريعة والقانون بجامعة الأزهر الشريف. فنرحب نحن جميعا بهما ونقول لهما أهلا وسهلا بكما في أرض باكستان وفي حفلة تخرج أبناء جامعة منهاج القرآن الإسلامية. وفي الحقيقة سعدنا وتشرفنا نحن جميعا بكما، وتنورت حفلة تخرج طلابنا بكما. والآن أدعو فضيلة الشيخ الدكتور حسن محي الدين القادري رئيس المجلس الأعلى لمنظمة منهاج القرآن العالمية والمشرف الأعلى لجامعة منهاج القرآن الإسلامية لأداء كلمة ترحيب بالنسبة إلى الضيوف العرب الكرام والتعريف الموجز لجامعة منهاج القرآن الإسلامية. فليتفضل مشكوراً.